لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى أصحابه، ورضي الله عنهم وأرضاهم وأعظم لهم أجرا، والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما يترى. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فهي الوصية الجامعة والموعظة النافعة. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها المسلمون، اغتنموا حياتكم واحفظوا أوقاتكم، فكل دقة قلب ينقص بها العمر، وكل نفس يدني من الأجل، والعاقل لا يضيع نفيس عمره بغير عمل صالح، وإنه ليحزن على ما يذهب منه بغير ربح واضح. وإذا كان كذلك عباد الله، فاعتبروا بقوارع العبر، وتدبروا سوابق الخبر، وتفكروا في حوادث الأيام والغيار، ففيها المعتبر والمزدجر، واحذروا زخارف الدنيا المضلة، فمن تكثر منها لم يزدد بها إلا قلة. فأهل الدنيا ينظرون إلى الرئاسات ويحبون المكاثرات والمنافسات، وأهل الآخرة لا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا، ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، ويقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، أي نفس لم تحمل ظلما، وأي جارحة لم تقترف إثما، فرقبوا قلوبكم وفقني الله وإياكم بذكر هادم اللذات، فلعلها أن تلين. وذكروها بيوم الحساب، فهو علم اليقين وعين اليقين، يوم خضوع الرقاب وتقطع الأسباب وقطيعة الأنساب، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. واعلموا رحمكم الله أن من علامات توفيق الله للعبد تيسير الطاعة وموافقة السنة وبذل المعروف وحفظ الوقت. وكن أيها الموفق سليم الصدر نقي القلب، تحب لأخيك ما تحب لنفسك، وأحسن كما أحسن الله إليك، فإن كان رزقا فتصدق، وإن كان علما فعلم، وإن كان سعادة فمن حولك أسعد. معاشر الإخوة، ومن دلائل ذوق حلاوة الإيمان طمأنينة القلب وانشراح الصدر والإقبال على الخير وحب الدين والغيرة على الحرمات ومودة أهل الخير والصلاح والسعي في عز المسلمين ومصالحهم. وقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم: ما خير ما أعطي الإنسان؟ فقال صلى الله عليه وسلم: حسن الخلق. رواه البخاري في الأدب المفرد بإسناد صحيح. وإن من علامات حسن الخلق قلة الخلاف وترك تطلب العثرات والتماس الأعذار واحتمال الأذى وطلاقة الوجه ولين الكلام والانشغال بعيوب النفس. والعلاقات تدوم بالتغاضي وتزداد بالتراضي، وليس عيبا أن تخطئ، ولكن العيب ألا تتعلم من أخطائك، فإذا جهلت فاسأل، وإذا غضبت فأمسك. والكريم لا يمن، والمخلص لا يندم، ومن زرع الجميل حصد الجزيل. ودعوا محادثة اللئيم ومنازعة اللجوج ومماراة السفيه، واعلموا أن محادثة الرجال تغذي الألباب، وصنائع المعروف تقي مصارع السوء، فالتمسوها رحمكم الله في إطعام مسكين وكسوة عار وتأمين خائف ورفع مظلمة وكفالة يتيم ومساعدة مريض وعون محتاج. وبعد عباد الله،
فإذا أقبلت الفتن فلا تخوضوا فيما لا يعنيكم، وتمسكوا بالسنة، وما أشكل عليكم فاسألوا أهل العلم الثقات الأثبات ولا تتجاوزوهم، فالمتعجل يقول قبل أن يعلم ويجيب قبل أن يفهم. ومما يدعو التنويه له والتنبيه التعميم بالتعاون مع الهيئة العامة للإحصاء لإنجاح مشروع التعداد لهذا العام، والإدلاء بالبيانات الصحيحة لما يعود أثره على خير البلاد تحقيقا للمقاصد الشرعية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو البر الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده المصطفين الأخيار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وأحسنوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها المسلمون، الزمان لا يثبت على حال، وتلك الأيام نداولها بين الناس، فتارة يفلح الموالي وتارة يشمت المعادي، وطورا في حال فقر وطورا في حال غنى، ويوما في ذل ويوما في عز. والسعيد في كل ذلك من لازم تقوى الله، فتقوى الله جل وعلا إن استغنى العبد زانته، وإن افتقر فتحت له أبواب الصبر، وإن ابتلي حملته، وإن عوفي تمت عليه النعمة، ولا يضره إن نزل به الزمان أو صعد. ألا فاتقوا الله عباد الله، فإنها عروة ليس لها انفصام، ومن تعلق بالله كان له حسن العاقبة والحفظ من شرور كل نائبة. أكرمنا الله وإياكم بلزوم أوامره، وجنبنا وإياكم أسباب سخطه وغضبه. هذا وصلوا وسلموا على الرحمة المهداة والنعمة المسداة نبيكم محمد رسول الله، كما قال الله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين. اللهم وارض عن خلفاء نبيك الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا بتوفيقك، اللهم وفقه وأعنه وسدده وأعزه بطاعتك يا رب العالمين. اللهم أعل به كلمتك واجعله نصرة للإسلام والمسلمين. اللهم وفقه وولي عهده وأعوانه لما تحب وترضى، وخذ بنواصيهم للبر والتقوى. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين أجمعين للعمل بكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلهم رحمة لعبادك المؤمنين، واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم انصر جنودنا المرابطين على حدودنا، اللهم سدد رأيهم وصوب رميهم واشدد أزرهم وقو عزائمهم وثبت أقدامهم. اللهم اربط على قلوبهم وانصرهم على من بغى عليهم يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا، اللهم نكس كروبنا وعاف مبتلانا واشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون.